عليكم ومرحبا بكم في لاشين ديالكم. حنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نديرو واحد لا سيري ديال لا كوريكسيون ديال لي كونكور ماستر كيما وعدتكم. واليوم ان شاء الله غادي نبداو باول ماستر اللي هو ماستر سي سي ا اكادير بالنسبه للكونكور ديال 2019 2020، يعني الكونكور اللي دوزوه الناس ديال 2019. بالنسبه لهذا الكونكور ان شاء الله غادي نحاول نقسمو لكاتر بارتي، يعني 4 ديال لي بارتي، وهاد لي بارتي غيكونوا سولون لي ماتيير اللي فيهم. بالنسبه لاول بارتي غادي تكون عندنا ان شاء الله هو لو فينانس دانتربريز، وبالنسبه اللي كنقول فينانس دانتربريز داخلين فيه دو غروند بارتي اللي هما لاناليز فينانسيير اي لا جيستيون فينانسيير. كاين عندنا من لا كيسيون 1 حتى لا كيسيون 12. ابري كاين عندنا لا دوزيام بارتي اللي هي لو كونترول دو جيستيون اللي فيها لي كيسيون من 13 حتى 19. ابري كاين عندنا واحد لو تروازيام بارتي اللي هي لوديت اي لو كونترول انترن اللي فيها غير 4 ديال لي كيسيون كما قلت لكم ديجا في لايف. بالنسبه للوديت والكونترول انترن ما كنركزوش عليه بزاف في لوغال، عفوا في ليكري، انما كتحط دي كيسيون بزاف في لوغال. هنايا بالنسبه للوديت فيها غير 4 كيسيون من 20 حتى 24. و لا ديرنيير بارتي اللي هي لا كونطابيليتي اناليتيك اللي فيها البلوبا ديال لي كيسيون بالنسبه للكونكور ديال 2019 2020 اللي شاده من لا كيسيون 25 حتى لا كيسيون 26. هنا فيه لا كونطابيليتي اناليتيك وفيه لاناليز ديال لي زيكار و لاناليز ديال لي كو. بالنسبه اللي ما كنتيش معنا ابوني في لاشين ابونا باش يوصلك ديما الجديد. وواحد الحاجه اخرى هو حاول تبارطاجي لو ماكسيموم مع لي زامي ديالك، حيت ماشي لو بلوبار عارف اللي كاينه هاد لاشين فيها لي كوريكسيون اللي يقدروا يعاونوا في لا بريباراسيون ديالو. يعني حاول دير شي شويه الخير وبارطاجي مع لي زامي ديالك باش كلشي يقدر يستافد. نبداو على بركه الله. نبداو في اول بارتي اليوم اللي غيكون فيها لو فينانس دانتربريز، يعني لاناليز فينانسيير لا جيستيون فينانسيير. وغنحاول نحط لكم دي ليان لتحت ديال لي فيديو، يعني دي ليان اللي يقدروا يعاونوكم في لا بريباراسيون ديالكم باش تفهموا هاد لي ماتيير هادو. اول كيسيون عندنا هو كاين واحد انتربريز انفيزاجي ديكسترناليزي سا فونكسيون لوجيستيك بور ان مونطو دو 100,000 درهم. يعني واحد الانتربريز كاين عندها فلوس ديال واحد لا فونكسيون اللي هي لوجيستيك، بغات دير لها ليكسترناليزاسيون، يعني تكون فيها لواحد لا سوسيتي اخرى، يعني وتخلص لديك لا سوسيتي اخرى واحد 100,000 درهم، تخلصها واحد 100,000 درهم. هاد لا ديسيزيون كتعطيك واحد الديبار ديال 3 بيرسونيل، يعني واحد 3 بيرسونيل اللي كانوا خدامين في هذيك لا فونكسيون غادي يخرجوا، وكنا كنخلصوهم لا شارج مونسييل ديال هاد لو بيرسونيل كانت هي 120,000، يعني 120,000 كنا غنخلصوهم 120,000 غادي يخرجوا، وغادي نديرو ليكسترناليزاسيون ديال هذيك لا فونكسيون وغنخلصوا داك لا سوسيتي اللي هي اكسترن اللي كدير لنا هاد لا بريستاسيون 100,000. هذا هو لا سيتياسيون. هاد لا سيتياسيون اشنو هما لي كونسيكونس ديالها؟ كاينه لي ا و بي. هنا كنقول له واش كاين عندنا اون اوغمونطاسيون دي شارج ولا اون ديمينيسيون دي شارج. هادي باينه، حيت كنت كنخلص 120,000 غنبقى نخلص دابا 100,000، يعني كاين عندي واحد ليكونومي ديال لي شارج ديال 20,000، يعني انا ربحت 20,000، يعني عندي واحد لا ديمينيسيون دي شارج. يعاود ما نخلص 120,000 غادي نبقى نخلص غير 100,000. سامارش، يعني لا ريبونس صحيح هنايا هو بي. بالنسبه سي او دي باش تفهم مزيان هادو خاص ضروري تحط قدامك ليطا سولد دو جيستيون. بالنسبه ليطا سولد دو جيستيون كنحاول ندير لو ريتريتمون اللي عندي هنايا. نورمالمون عندي واحد 120,000 اللي غادي نحيدها من لي شارج دو بيرسونيل، ما بقاش نخلصها هنايا، نحيدها من لي شارج دو بيرسونيل 120,000، وغادي نزيد واحد 100,000 في اوتر شارج اكسترن، حيت بالنسبه كنهضر على البيرسونيل انتيريور ولا البيرسونيل اكسترن كيكونوا في اوتر شارج اكسترن، كنجي كنحطهم هنايا. يعني اشنو هو الامباكت على لا فالور اجوتي؟ انا نورمالمون في اوتر شارج اكسترن ما كان فيهم والو، هنا كنزيد لهم واحد 100,000. شنو كيوقع لا كونسوماسيون دو ليكزيرسيس؟ كتكون عندي واحد لوغمونطاسيون دو كونسوماسيون دو ليكزيرسيس، وهذا الشيء كيجيب ليا واحد لا ديمينيسيون دو لا فالور اجوتي، ماشي اوغمونطاسيون انما ديمينيسيون دو لا فالور اجوتي. بالنسبه للاكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون اللي هو لي بي او، بالنسبه لي بي او غيكون عندي واحد لا ديمينيسيون دو لا فالور اجوتي فعلا، ولكن عندي هنايا واحد 120,000 اللي حيدتها، يعني ديك 120,000 ما غاديش تبقى عندي هنايا، يعني غتكون عندي واحد ليكونومي ديال 20,000 اللي غتبان عندي في ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون، يعني غتكون عندي واحد ديكومونطاسيون ديال لي بي او، تكون عندي واحد لوغمونطاسيون ديال لي بي او. هادشي بالنسبه لا كيسيون 1. لا ريبونس ديالهم لا ريبونس ديالو هو بي او دي. بالنسبه لا كيسيون 2، pour diminuer sans besoin en fond de roulement، يعني لي بي اف ار، باش نكون عندي واحد لا ديمينيسيون ديال البي اف ار اشنو خاصني ندير؟ شنو هما لي بروبوزيسيون اللي صحاح هنايا؟ ديما كنحاول في الاكزامان نحط لا فورمول ديال الحاجه قدامي. اشنو هو البي اف ار؟ البي اف ار هو لاكتيف سيركولون ولا باسيف سيركولون. اشنو هما لي زيليمون برينسيبال اللي كاينين في لاكتيف سيركولون؟ كاين فيه لي ستوك اي لي كريونس. اشنو هما لي زيليمون
اللي هما برينسيبال كاين عندي في لو باسيف سيركولون. كاين لي ديت فورنيسور، لي ديت فيسكال، لي ديت سوسيال اي اوتر. ça marche. بالنسبه لاول كيسيون اللي هو نيغوسي دي ديلي دو بيمون بلو كورت اوبري دي كليون. يعني لي كليون انا كان كيخلصني في شهرين كنقول ليه عاودي خلصني انا في شهر، مابقاش خلصني في شهرين، خلصني في شهر. كنحاول نوغوسي معاه انه يبقى يخلصني في واحد لو ديلي اللي هو بري كورت. يعني اشنو كيعني هادشي؟ يعني اشنو هما لي كريونس كليون اللي كاينين في البوست 34 جوج. نورمالمون ملي كتكون كريونس ملي كيكون عند بزاف ديال لي كريونس كيكون داك البوست كبير، كيكون عامر، كيبقى عامر بلي كريونس باقي كنتسال الفلوس. ولكن اون فوا كنتخلص كيكون لا ديمينيسيون ديال هذاك لو كونط. الا كانت لا ديمينيسيون ديال لي كريونس يعني غيكون لا ديمينيسيون ديال لاكتيف سيركولون. الا كان لا ديمينيسيون ديال لاكتيف سيركولون غيكون عندي لا ديمينيسيون ديال لو بي اف ار. بالنسبه لا دوزيام بروبوزيسيون اللي هي لا نيغوسياسيون دو ديلي دو بيمون بلو كورت او بري دي فورنيسور. يعني دي فورنيسور كنت انا كنخلصهم، مثلا كنت انا كنخلص هذاك لو فورنيسور فواحد لو ديلي ديال شهرين، غنبقى نخلصو، انا نبقى نعطيه الفلوس بكري، يعني يبيع لي السلعه نبقى نعطيه الفلوس بكري. اشنو غادي يوقع لهذا الكونط ديال ديت فورنيسور؟ يكون فيه واحد لا ديمينيسيون ديال لي ديت فورنيسور. اون فوا يكون عندي واحد لا ديمينيسيون هنايا، تكون عندي لا ديمينيسيون مع كاين قدامها واحد الموا، وكانت عندي لا ديمينيسيون، يعني تكون عندي واحد لوغمونطاسيون دو بي اف ار. يعني حنا بغينا ديمينيسيون، يعني بي غلطه ديميني سون سيكل دو ستوكاج. حاجه باينه، يعني الا كان عندي ستوك هنا قليل، الا كان ستوك قليل يعني اكتيف سيركولون قليل، يعني ديمينيسيون دو بي اف ار. يعني لا كيسيون دو لي ريبونس ديالو هو ا و سي. بالنسبه لو troisième question, on vous communique les postes suivantes. Attendez les postes suivantes. Attendez la marge brute, attendez la production de l'exercice, la consommation de l'exercice, attendez personnel intérimaire مع les redevances de crédit bail. يعني اول حاجه ديما كما قلت لكم كنحاول نحط داك لو طابلو علاش غادي نخدم في الورقه، كنحطو عندي لي طابسول دو جيستيون كيكون على الشكل، كيكون فيه لا مارج بروت، لا برودكسيون دو ليكزرسيس، لا كونسوماسيون دو ليكزرسيس، لا فالور اجوتي اي لي بي. هنايا غادي نحسب اول حاجه لا فالور اجوتي du plan comptable général marocain، ونحسب après le retraitement. يعني après ما غادي ندير لو retraitement ديال هاد لي دوز ايليمون اللي عندي، يعني لو بيرسونيل انتيريمير و لو كريدي باي. اول حاجه نحسبوها عادي، نحسبوها بالبلان كونطابل جينيرال ماروكان. يعني نجي نحط انايا لا مارج بروت، نجي نحط في بلاصه لا برودكسيون دو ليكزرسيس، نحط لا كونسوماسيون دو ليكزرسيس في بلاصه، ونحسب لا فالور اجوتي. شنو هي لا فالور اجوتي؟ هي لا مارج بروت بلس la production de l'exercice moins la consommation de l'exercice. La valeur ajoutée de l'exercice هي 4526، يعني 4526 درهم. يعني هذه صحيحه. غادي ندير لي ريتريتمون ديالي. بالنسبه لو بيرسونيل انتيريمير شنو هو لو تريتمون ديالهم؟ لو تريتمون ديالهم كندير لهم موا، كناخذ داك لامونطون اللي هو 190 كندير ليه موا في اوتر شارج اكسترن، وكنجي كنزيدو في شارج دو بيرسونيل، كنزيدو في لي شارج دو بيرسونيل. يعني كندير ليه موا هنايا، كنجي كندير ليه بلوس هنايا. بالنسبه لي رودفونس دو كريدي باي لو تريتمون ديالهم كندير لهم موا في اوتر شارج اكسترن، يعني كنقسمهم من هاد البلاصه هادي اللي هي اوتر شارج اكسترن، وكيتقسموا لدو بارتي. كيكون فيهم واحد لا بارتي اللي هي امورتيسمون اللي كتكون داخله في لي دوطاسيون اللي كيكونوا من التحت، يعني كيكونوا مورا ليكسيدون برو ديكسبلوطاسيون. واحد لا بارتي كتدخل في لي شارج فينونسيير اللي حتى هي كتكون من التحت هنايا في الطابلو في لي شارج فينونسيير. يعني ندير لها موا هنايا وغيكون البلوس في واحد لا بارتي اللي ما كتهمناش في هاد ليكزرسيس. يعني غتكون عندي واحد لا ديمينيسيون ديال لا كونسوماسيون دو ليكزرسيس. لا كونسوماسيون دو ليكزرسيس غتكون هي هذه اللي عطاونا في التمرين موا البيرسونيل انتيريمير موا لو كريدي باي اللي غتعطيني 7146. ابخي غادي نحسب لا فالور اجوتي غتعطيني 4800، يعني ماشي هي اللي عندنا في لا ريبونس، يعني بي غلط. قال لك اودي بور لو بيرسونيل انتيريمير اسيميلي ا دي شارج دو بيرسونيل بار كونسيكونس. يعني كما قلت لكم كنحيدوهم اوتر شارج اكسترن وكنجي كنحطهم في شارج دو بيرسونيل، يعني كناسيميليو بحال كوم دي شارج دو بيرسونيل. يعني بار كونسيكونس سو بوست اي بريز اون كونت بور لو كالكول دو لي بي او، هو داخل في لو كالكول دو لي بي او. سي فري، يعني سي صحيحه. يعني لا ريبونس بالنسبه لا كيسيون 3 يعني الجواب هو ا مع سي. بالنسبه لا كاتريام كيسيون لو bilan fonctionnel présente en vision de la situation financière de l'entreprise fondée sur l'exigibilité de son passif et la liquidité de son actif. le bilan financier. بالنسبه للبيلون فينانسيير هو هنا فين كندير واحد لو تريتمون باش ان يكون عندي لاكتيف ديالي كيكون كلاسي بواحد لا ليكيديتي كرواسونس، وكيكون عندي لو باسيف مكلاسي بواحد ليكزيجيبيليتي كرواسونس. شنو هو ليكيديتي يعني كيكون عندي البيلون الفوق، يعني الفوق ديال البيلون كيكون موان ليكيد
وانا كنمشي لتحت كنلقاو لي زيليمون اللي هما بلو ليكيد حتى كنلقاو لي ديسپونيبيليتي اللي هما لا كيس ولا بون. وبالنسبه لو باسيف كتكون ليكزيجيبيليتي هو شحال الوقت خاصني باش نرد داك الدين، شحال الوقت خاصني باش نرد داك الدين. الفوق كيكون لي كابيتال بروبر لي اصلا ما كيترومبورساوش، وانت غادي لتحت حتى كتلقى مثلا لي فاسيليتي كيس لي لا بنك كتعطيك واحد لا فاسيليتي تخلص، اون فوا كيكون عندك الفلوس كتبريليفي ليك. هنا كنهضروا لو بيلون فينانسيي، هاد جوج ديال لي زيليمون داخلين في لو بيلون فينانسيي ماشي في لو بيلون فونكسيونيل. بالنسبه سي لا لونغور دي اوبيراسيون لي ا سون اكتيفيتي ا سون فينانسمون اي ا سون انفستيسمون. هادي صحيحه حيت لو بيلون فونكسيونيل كنحاول نكلاسي لو اكتيف و لو باسيف على حساب لو فونكسيون ديالو. ملي كنهضر على حساب لو فونكسيون ديالو هنا كنهضروا على جوج ديال لي سيكل، 3 سيكل كيكونوا نورمالمون. كيكون عندي سيكل انفستيسمون اللي هو كيكون في لاكتيف ايموبيليزي، وكيكون عندي سيكل دو فينانسمون اللي كيكون في لا بارتي ديال فينانسمون بيرمانونت. وهنا كنهضروا لاكتيف اي لو باسيف سيركولون. يعني لا ريبونس بالنسبه لا كيسيون 4 هي بي. وانت كتشوف دابا هاد لا فيديو كتعرف شنو هما لي زيليمون اللي خاصك تبريباريهم. خاصك تبريباري لو بيلون فينانسيي، لو بيلون فونكسيونيل، لو سي جي. هادشي كامل خاصهم دير لهم لا بريباراسيون بالنسبه للاناليز فينانسيير. ندوزو لا 5e كيسيون اللي هو بور لو بروجي دانفستيسمون سامبل لا فان اي لوتو انترن دو رونتابيليتي كوندويس. واش ديما كيعطيونا لا ميم ديسيزيون، يعني ادوبتاسيون او ريجي دو بروجي، يعني هنا كنهضروا لا جيستيون فينانسيير. واش هاد لا فان و تي اي ار ديما كيعطيونا لا ميم ديسيزيون ولا جامي كيعطيوناش لا ميم ديسيزيون؟ هنا نو، حيت هنا خاصني نعرف كيفاش كيحسب الفان. الفان هو لو كاش فلو اكtualisé، يعني لونسومبل دي كاش فلو اكtualisé موا لانفستيسمون انيسيال. و لو تير هو داك البلاصه فين كيكون عندي لو طو داكتواليزاسيون اللي كنابليكيوه كيعطيني ان لافان كيساوي زيرو. اشنو كيعني ان لافان كيساوي زيرو؟ يعني ان لونسومبل دي كاش فلو اكtualisé ايغال لانفستيسمون انيسيال. يعني هنايا باش نلقى هاد لا ريلاسيون ادوبتاسيون او بيان روجي دو بروجي. حيت بالنسبه لافان شنو هو البروجي اللي كناخذ لي بروجي اللي عندهم واحد لافان لي بوزيتيف وكناخذوا لو سوبيريور اللي كبير فيهم. وبالنسبه لوتو انترن رونتابيليتي كناخذوا واحد البروجي اللي كيكون فيه لوتو انترن رونتابيليتي اللي هو سوبيريور من لوتو داكtualisation. يعني باش انا نقدر نهضر على لادابتاسيون لا روجي واش غيكون لا ميم ديسيزيون ولا ما يكونش لا ميم ديسيزيون ديال هاد الجوج ديال لي كاركتير، هادشي ديبون دو لانفستيسمون انيسيال اي ديبون دو طو داكtualisation اللي تابليكا في هذاك لو بروجي. هادشي بالنسبه لا كيسيون 5. بالنسبه لا كيسيون 6 لو بيزوان دو فون دو رولمون ديكسبلوطاسيون نورماتيف. يعني هنا كنهضروا لو بيزوان دو فون دو رولمون نورماتيف ريبريزونتي 24 jours le chiffre d'affaires hors taxe. Ainsi, le chiffre d'affaires hors taxe journalier est de le chiffre d'affaires journalier par jour. Par jour, l'effet le montant de 10 000 dirhams. L'entreprise envisage une augmentation N plus 1 une augmentation de 20% du chiffre d'affaires hors taxe. Le besoin de fonds de roulement d'exploitation prévisionnel, يعني N plus 1. وباش نحسب هذا لو شيفر دافير بريفيزيونيل خاصني نحسب جوج ديال لي كالكول. اول حاجه نحسب لو شيفر دافير ديال ان بلس 1 اللي هو سامبل، يعني عطاوني لو شيفر دافير جورنالي هو 10000. يعني ملي عندي ان لو شيفر دافير كيساوي 10000 درهم في النهار، يعني شحال غادي ندير ديال لو شيفر دافير في العام؟ غادي ناخذ لو شيفر دافير اللي هو جورنالي نضربو فوا العدد ديال الايام اللي هو لاني كوميرسيال اللي هو 360. هادشي لو شيفر دافير ديال ان، وفي ان موان زا قالوا لي تكون عندي واحد لوغمونطاسيون دو 20%. يعني غادي نعاود نضربو في 1,2. يعني هنا غيكون عندي 1 يعني شيفر دافير ديال العام بلس واحد 20% ديال لوغمونطاسيون. يعني شيفر دافير ديال ان بلس 1 يكون فيه 4,320,000. انا خاصني نحسب لو بوزوان دو فون دو رولمون بريفيزيونيل ديال ان بلس 1. سامبل كنجي كنشوف شحال كيمثل لو شيفر دافير بارابور العام، كيمثل 80 جو. يعني كنجي كناخذ لو شيفر دافير ديال ان بلس 1 كنضربو فوا 80 مقسوم على 360، حيت كيمثل حيت لا بي اف ار كيمثل الموته ديالو كتمثل 80 جوغ من الشيفر دافير ديال العام. يعني كندير 80 على 360 وكتعطيني لو بي اف ار اللي هو بريفيزيونيل اللي لا ريبونس هي بي. بالنسبه لي كيسيون ولا كان شي حاجه زربت عليها ولا شي حاجه ما فهمتهاش حاولوا تحطوها في لي كومونتير لتحت. ندوزو لا كيسيون 7.
On veut communiquer les données suivantes relatives à un produit bêta. On a le prix de vente, on a le coût variable unitaire, on a le free fixe. Il y a 2 millions. On va la marge sur le coût variable ou le sud de rentabilité en volume et le sud de rentabilité en valeur. N'est-ce pas la marge sur le coût variable? Très simple. On a la marge sur le coût variable unitaire. Le prix de vente ou le coût variable légèrement unitaire. Le prix de vente unitaire et le coût variable unitaire. Et quand on dit le chiffre d'affaires, le chiffre d'affaires moins le coût variable. Le chiffre d'affaires normalement unitaire. Le chiffre d'affaires unitaire, le prix de vente, les 20 moins le coût variable unitaire, les 15, là, ça 5 dirhams. Le coût variable unitaire, 5 dirhams. Après, je vais le sud de rentabilité. Le sud de rentabilité, il y a le chiffre d'affaires fois le coût fixe sur le coût variable. Et là, normalement, quand on dit le coût fixe total, et là, le coût variable total. Ça marche. On a le marge sur le coût variable total. On a fait la marge sur le coût variable unitaire. يعني إلا جيت أنا ندير لي كالكول ديالي هنايا عوض ما ناخذ هنا لو شيفر دافير توتال وناخذ هنايا لا مارج سور لو كو فاريابل توتال غادي ناخذ لونيتير وغادي ناخذ هنا لونيتير حيت تكون كاين عندي مثلا هنا الا بغيت نحسب التوتال غادي نزيد هنا مثلا فوا مثلا بعنا نقولوا واحد لا كونتيتي ديال 1000 يعني غادي نزيد 1000 الفوق وغادي نزيد 1000 لتحت غادي نختزل بهم يعني بحال بحال خديت يونيتير هنايا وهنايا ولا خديت التوتال هنايا وهنايا سا يعني حنا غادي ناخذ لونيتير حيت هو اللي كاين عندنا في لي دوني يعني غادي ناخذ 20 فوا 2 المليون مقسوم على 5 غتعطينا لو سود رونتابيليتي هو 8 المليون ديال الدرهم. ابخي غادي نمشيو نحسبوا لو سود رونتابيليتي اون فوليوم اللي هو ساهل غادي ناخذوا لو سود رونتابيليتي اون فالور وكنقسموا على لو بري دو فوند. لو بري دو فوند اللي هو 20 يعني لو سود رونتابيليتي اون فالور 8 مليون سور le prix de vente les 20 atteint 400 000 dirhams. Les réponses de la question هو A مع B. La question 8. La politique d'investissement d'une entreprise se caractérise par شنو هما الحوايج اللي هما comme des caractères بالنسبه لواحد la politique d'investissement. كاين les types d'investissement اللي غتلقاوهم في الفيديو اللي حطيتكم لتحت. كاين le type ديال le remplacement, كاين l'expansion, كاين la productivité, l'intensité avec laquelle la politique y conduit وكاين le mode de développement choisi. واش غنكون ندير واحد الكرواسمون en interne ولا ندير واحد الكرواسمون en interne via le fusion et acquisition. يعني هاد ثلاثه ديال les réponses كاملين صحاح. وبالنسبه la question 9. Après avoir retraité les immobilisations à l'actif, le passage du bilan comptable au bilan fonctionnel, plan fonctionnel net, implique le retraitement de passif. يعني باش نشرح لكم هذه مزيان باش تفهموها يعني نعطيكم واحد ليكزومبل. وبالنسبه لاكتيف بالنسبه للبيلون فونكسيونيل فاش كنجيو نخدموا بلي طوطو كنخدموا لي طوطو بروت كنخدموا بالبروت. يعني تمشي دابا تفرج في هذا الفيديو ديال البيلون فونكسيونيل غتفهم ان البيلون فونكسيونيل ما كناخذوش لي فالور نيت انما كناخذوا لي فالور اللي هما بروت. اشنو كيعني هادشي؟ يعني ملي كنجي انا كندير داك الطابلو ديال لو روتريتمون كيكون عندي دي زيليمون لي في لاكتيف بالبروت يعني التوتال ديالهم غيكون هو 1000 ولي ميم في البيلون كيكون عندي داك ليكيليبر اللي كيكون في البيلون لاكتيف كيساوي لو باسيف. يعني لاكتيف نيت كيساوي لو باسيف. يعني لو باسيف ما فيهش بروت نيت فيه باسيف. يعني عندي لاكتيف نيت كيساوي لو باسيف ديريكت ديال البيلون. ولكن فاش كنجي كنخدم بالبيلون فونكسيونيل كنخدم بلي فالور بروت. يعني لو طوطو اللي كنخدم كناخذ لي بروت. يعني ما غاديش يكون عندي ليكيليبر في داك الطابلو اللي كنصاوب دي ريتريتمون كيكون عندي لي مونطون في لاكتيف مثلا هنا في هذا لوكا يكونوا هما 1000 درهم وفي لو باسيف غيكونوا هما 950 درهم. يعني باش نرجع ليكيليبر هذا ليكيليبر اشنو كندير باش نرجع هذا ليكيليبر كناخذ هاد 50 وكنزيدها في لي كابيتو بروبر باش يكون عندي ليكيليبر في لي بيلون بجوجهم. يعني créer un fonds d'amortissement et de provision dont le montant est inclus de les ressources stables. هنايا علاش كنهضروا هنا على الامورتيسمون والبروفيزيون حيت شنو هو البروت ونيت؟ شنو هو الفرق ما بين البروت والنيت؟ البروت ولا عفوا النيت كيساوي هو البروت مو لي زامورتيسمون اي لي بروفيزيون. يعني الجواب هنايا غيكون هو كتمنى انا لا كيسيون فهمتو. بالنسبه لكيسيون 10 une entreprise voit son IBE diminuer parmi ces affirmations à laquelle pouvons expliquer cette situation.
بالنسبه لهاد لا سيتياسيون ديال لا ديمينيسيون ديال لي بي او، الا كان عندك لي بي او اون ديمينيسيون، اشنا هي الحاجه اللي تقدر اكسبليكي لك هنايا هاد لي في ان اون ديبريسياسيون ا ايتي كونستاتي سور اون اكتيف دو لونتربريز. اللي كنهضر على لاكتيف ديجا كنهضر على لو بيلون، ما عندوش علاقه مع ليطا دو سول دو جيستيون، يعني هذا ما كاينش. لي شارج فينونسيير، ملي كنهضر على لي شارج فينونسيير فين كاينين مورا لي بي او، يعني كاين هما اللي كنستعملوهم باش نلقاو لو ريزولطا ديكسبلوطاسيون، يعني كاينين مورا لي بي او، ما كاينينش كاع ما قبل لي بي او. يعني هذا وهذا مشاو. بقى ليا لاشا غوفوندي دي مارشانديز اون ايتي اوغمونتي بلوس كو لا فالور اجوتي، يعني لي زاشا غوفوندي كاين عندي هنايا اشا غوفوندي دو مارشانديز، وكاين عندي هنايا لا فالور اجوتي. الا كان عندي هاد لاشا غوفوندي كتزاد بواحد الوتيره، يعني كتزاد بواحد المونطو اللي هو كبر لا فالور اجوتي، هادشي غادي امبليكي ليك ان ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون غادي تنقص. يعني كاين عندي واحد لوغمونطاسيون هنايا، ملي كيكون عندي واحد لوغمونطاسيون في لي زاشا يكون واحد لا ديمينيسيون في لا مارج، وغادي الا ما كانتش لا فالور اجوتي غاديه معاه، يعني تكون عندي واحد لا ديمينيسيون ديال لا فالور اجوتي اللي غادي امبليكي لي واحد لا ديمينيسيون ديال ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون. بالنسبه لا كيسيون 11، لو بوزوان اون فون دو رولمون دو لونتربريز ايغال. بالنسبه للبوزوان دو فون دو رولمون قلنا انه كيساوي لاكتيف سيركولون اور تاكس موا لو باسيف سيركولون اور تاكس اور تريزوري عفوا اور تريزوري، ou يعني كيساوي l'actif circulant hors trésorerie moins le passif circulant hors trésorerie. Deuxième choix اللي هو le besoin de fonds de roulement كيساوي fonds de roulement، يعني كيساوي الفون de roulement moins le trésorerie actif. هنا ماشي le trésorerie actif انما la trésorerie net اللي هي la différence ما بين la trésorerie actif et la trésorerie passif، يعني هذا غلط بياج. augmenter l'ordre de l'activité de l'entreprise augmente. هنايا ماشي ضروري حيت البيزوان دو فون دو رولمون دابا مثلا عندي واحد لا سوسيتي كتشيفري مليون، شيفر دافير ديالها مليون، ابخي تقدر تشيفري مثلا 10 المليون، ولكن الا ما كنتش كان اونكيسي هذاك لي زيليمون، ما كنتش كندير لونكيسمون، غادي يبقى عندي واحد البي اف ار اللي هو مشرق، يعني يكون عندي واحد البيزوان كبير ديال لو فينونسمون، حيت كنبيع كنشري وكنخلص، وملي انا كنبيع ما كنشدش الفلوس، انا كنشيفري مزيان ولكن داكشي اللي كنشيفري ما كنونكيسيش، يعني ماشي لي لاكتيفيتي انما لي لي زونكيسمون اي لي ديكيسمون دو لونتربريز. هادشي بالنسبه لا كيسيون 11. وبالنسبه لا كيسيون 12، لي ريسورس انترن جينيري بار لاكتيفيتي دو لونتربريز بروفيان. هنايا خاصنا نديرو الفرق ما بين لو ريسورس جينيري و لو بينيفيس. لو بينيفيس شحال ربحت هو الفرق ما بين لي روسيت و لي ديبونس، ولكن لي ريسورس جينيري شنو دخلت لونتربريز اون ليكيديتي هو لا ديفيرونس اونتر لي برودوي اونكيسابل، شحال بعت اونكيسيتو وشحال شريت وخلصتو، يعني كاين لو ديكيسمون، يعني الفرق ما بين يعني لي ريسورس انترن جينيرال هما لا ديفيرونس اونتر لي برودوي انكيسابل اي لي شارج ديكيسابل. دي سوبفونسيون d'investissement, يعني la différence entre la subvention d'investissement et des emprunts là. La différence entre les produits calculés et les charges calculées, ملي كنهضر على مثلا لي شارج كالكولي بحال لي زامورتيسمون بحال لي بروفيزيون، يعني شي حوايج اللي هما كنحسبوهم de l'augmentation du capital numéraire. لا انما حيت هنا لي ريسورس جينيري الارباح ديالي شحال كندخل الفلوس كوم دي ريسورس جينيري هو لا ديفيرونس اونتر لي برودوي انكيسابل اي لي شارج ديكيسابل. بالنسبه للفيديو ان شاء الله الجاي غادي يكون على دوزيام بارتي اللي غتكون لو كونترول دو جيستيون. كنتمنى اني نحاول نعاونكم لو ماكسيموم بوسيبل في هاد ليبيزود هذا. الا استفدتي ما تنساش تبارطاجي مع لي زامي ديالك وديري واحد جيم وبون كوراج، الله يعاونكم.